بيكم في مطبخ سهير الشرباجي. النهارده هنعمل مع بعض بقى اكلتنا اللي تجنن. النهارده هنعمل كشري. انا حطيت على النار حله فيها كوبايه عدس بجبه، هنسويه ونشوف اللي بعده. كوبايه زيت على النار سخنت قوي، عليها بصلتين هنزلها على الزيت وهنحمرها بقى. البصله بتاعتي اتحمرت، انا خدت حبه زيت بس من اللي حمرت فيهم الصغيره مبشوره كده، هنزلها على الزيت بتاعنا. اول ما البصله بتاعتي تحمر كده 4 معالق صلصه انا مدرباهم في ميه، معلقه فلفل اسود، معلقه صغيره حبهان مطحون، كزبره ناشفه ده صغير. وجمالها بقى بالقرفه يا جماعه، جربوها بالقرفه، ممكن تستغربوا القرفه مع الكشري بس تجنن والله، هتعجبكم جدا. معلقه ملح كبيره، وكمان معلقه كمون صغيره كده. الدقه احنا معانا 3 فصوص ثوم مفرومين حلو، معلقتين خل كبار، معلقه كمون صغيره، معلقه ملح صغيره، وفلفل اسود برضو حبه صغيره كده، حبه ميه، نص فص ليمون. ده انا العدس بتاعي استوى، وانا يا جماعه بغير ميه العدس علشان برضو ما تضايقش اللي هم ايه بيتضايقوا لو ما عندهم قولون. انا هحط ربع كوبايه الزيت اللي كانت باقيه، معلقه ملح كبيره، وحبه حبهان، معلقه فلفل اسود، ومعلقه كمون. هنا كوبايه ونص رز هننزلهم كلهم عليها. انا هسيبهم يتشربوا بقى كده، وكده الرز بتاعنا بقى جميل قوي. وكمان المكرونه اتسلقت وبقت حلوه، وكمان انا سلقه شويه مكرونه سباكيتي كده معاهم، وكنت سلقه شويه حمص كده. يلا نجهز بقى ونشوف شكل طبقنا ايه. وده شكل وصفتي في النهايه. يا رب تعجبك وتقولي لي رايك فيها ايه، ولو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وسبسكرايب للقناه ليصلك كل جديد.